صباح الخير حباباتي، واش راكم؟ صباحكم بخير. واش راكم؟ واش صحتكم؟ واش وليداتكم؟ واش ال moral ديالكم؟ ان شاء الله صبحتوا بخير وعلى خير. Voilà، اليوم قلت نديرو شوية بقلاوه، un petit plateau تاع بقلاوه لعميرتنا، نشربوا به قهيوه، نشربوا به لاتاي مع الحشيه، ماشي حاجة كبيرة. بقلاوه تاع la pâte à filo، voilà، ماشي هذيك تاع الماشينه اللي نحلوها ونردو الدنيا كامل تولي بقلاوه في الكوزينه، الفارينه والمايزينا، واش نقول لكم، ملصق اكثر من ديك السنيوه. Voilà، alors كان عندي شوية جوز، شوية لوز، شوية un peu noix de cajou في ال congélateur من رمضان. حكمتهم، رحيتهم مع السكر، رحوهم شوية مع السكر، درت لهم شوية la vanille. انا هنا ما درت لهمش القرفه، حبيت يقعد هكذاك ابيض باش يبان ابيض اللوز، يبان يجي شباب. Voilà، هنا درت لهم شوية هذاك مزهر، تبلوه بشوية مزهر، ماشي بزاف، يعني légèrement هكذا هكذا، ماشي حتى يتشمخ يتشمخ. Voilà، légèrement هكذا، شغل راكم تفتلو فيه. Voilà، هايديك عندي سنيوه صغيره، سنيوه 24 centimètres sur 25 سنتيمتر، حاجة صغيرة ب la pâte à filo، تجينا شابه، تجينا شوية عاليه، مليحة. Voilà، نبردو بها قلبنا. هايديك هنا خلطناها، نخلوه دوقاتيك. ذوبنا شوية لابال، هايديك لابال ولا فلوريال مدينه، واش عندكم؟ اللي حب يدير السمن يدير السمن، c'est des goûts، c'est des goûts، كل واحد comment il veut faire ça. Voilà، هاي السنيوه تاعنا، هايديك un petit plateau. Voilà، دوك نحلو la pâte à filo تاعنا. هذيك دوكا كاين تاويل، كاين تاويل، اللي حب يدير حاجة يلا en avant. Voilà، حلو la pâte à filo. الشابة مورقه، واش نقول لكم. Voilà، هكذا هكذا نقطعوها en deux. نقطعوها en deux parce que هاكم المقص اللي يكون عندي يقطعوه لي الدراري، يكسروه لي الدراري، الماء يطيروا لي المقص، يطيروا لي الماس. ياك شفتي، راه ما عندي les ciseaux في الدار، راه ما عندي les indiens les ciseaux في الدار، واش نقول لكم. وكي تزقي ما كيش مليحة، faut pas تزقي، mais faut pas تقولي علاه. ندهنو البلاطو تاعنا، ها ندهنوه باليدام، ندهنوه، c'est rapide، c'est pas. Voilà، نفرشو، هاي ديك التفريشه الاولى. نزيدو باش نواصل، واش عليك تقعد هكذا، ça fait rien، mais نجيب مرقه، ما عندنا حاجة. نزيدو هادي هكذا وندهنو parce que نقطع هادوك les chutes، خسارة علاه. عاودنا نقلبهم هادوك les chutes هكذا، نقلبهم. Voilà، هذاك من بعد هي كي طيب كلشي يتخبى. باش نوزكم بها هذيك، نزيدو هذيك هكا. Chaque feuille دهنوها، chaque feuille، chaque ورقة دهنوها ولا مبيبي هكذا باش تجي croustillante. Déjà هي فيها ليدام، la pâte feuilletée فيها ليدام. هكذاك شغل درنا quatre feuilles. تجي مليحة، même ديروها des cigares. انا باش نقولوا نديرها لكم les cigares turcs هادوك. نزيدو وحده اخرى. يا اختي واحد تكون مغاوله هكذا داخله من الخدمة، هباكم دوك الحلوة برا راهي غالية، راهي غالية غالية غالية، راهي toucher ال plafond حبيبتي. 30,000 الحبة تاع الكاطو يا يما، وشنو هذا؟ 3 حبات 90,000. انا واحد المرة تحمت، والله غير تحمت، كنت صايمه، جست هكذا عند واحد pâtissier معروف هكذا، ديت عنده، حبيت هذاك النهار حبيت ناكل حبه شارك مسكره، واخا جاني على حبه شارك مسكره، جست عنده قلت لها هذيك la jeune fille، قلت لها بتاتا انا حبه شارك مسكره، زيدي لي حبه عرايش، حبه شارك مسكره وحبه عرايش، و j'ai pris un gâteau، un gâteau ما نقول لك une tarte aux fraises ولا une tarte au citron. كي وليت في la caisse قالت لي مدام 90,000. قلت لها 90,000؟ قلت لها وعلاه بنتي واش ديت؟ قالت لي 30,000 الحبة تاع العرايش و 30,000 الحبة تاع التشارك عريان مسكره. يا محنتي قلت لها انا 100,000 نشري 20,000 لوز ونشري paquet فرينه ونشري هذاك paquet سكر glacé. قلت لها قلت شتي اللي متحوم واش يدير ربي؟ ها قالت لي مدام ماشي انا، قلت على بالي ماشي نتيا. قالت لي الدعوة الشغلة، قلت لها ماشي الشغلة نتوما غليتو، سمحي لك شوية. 30,000 الحبة يا حين ناكل فيها، نقول لها 30,000 الحبة بنتي. قالت لي ما كليها وسكتي شوية شوية. دوك اللي يدير العراس وما يعرفش يدير الحلوة راحت عليه، نقول لكم والله غير راحت عليه. هادي دوك هادي التانية نديروها هكذا، ما نديروش بزاف على الورقي، هادي نطوها en deux نديروها هكذا. هادي تاع tour de main 5 دقايق. voilà هايليك. نرمو اللوز تاعنا هاوليك. عرفتي تنحو هذيك الشهوة. اوه هذيك تاع البقلاوه تاع العراس هذيك وحدها، هذيك يحق لها ملمه، يحق لها la famille، يحق لها المعاونه، ماشي واحد وحده. c'est pas vrai، واحد يشد في الماشينه، واحد يجبد فيها خدمة، فيها خدمة وفيها تمرميده في الدار. واش نقول لكم، ما نهار اللي تقطعوها الدنيا تولي كاملة حساسل. voilà هكذا. دوك نزيدو نقطعو. نديرو la même chose كيما درنا من تحت، نزيدو هكذا. بسم الله. هكذا صافي. درنا six feuilles من تحت، six. هادي deux. شوفوا ورقة نقطعوها en deux، une feuille نقطعوها على زوج ونديروها منهم. voilà نزيد نقطع وريقات وطيب très très bien في ال four. شعلوا ال four à l'avance à 180 وعسوها كي تحمر من التحت عاودوا طلعوها من الفوق. voilà نشعلو من الفوق. انا نقول. Voilà. هذيك. هذاك كاين يحبوا ياكلوا الحواشي، نزيدو هكذا ما نرمو والو، rien ne se jette. انا دوك اقتصاديين. On a fait 3 feuilles. تجي مورقة، تجي شابة. نزيدو وحنا ورانا ايه كما قال لك واحد، نزيدو voilà. Toujours il faut beurrer. Voilà. Voilà. نزيد واحدة أخرى. عندكم دوك هي تنفخ، وراقي هادوما يتنفخو، ماشي بلا levure، يتنفخو بليدام شغل يتقلاو، ليدام ينفخو من الداخل. هادي تاع rapide، بقلاوه rapide. نزيدو هادي la dernière. هي normalement بقلاوه normale يديروا 6 من تحت و5 من الفوق، بقلاوه تاع العجينة. وهادي تاع la pâte feuilletée tellement الورق رقاق رقاق رانا درنا ودوبلينا. Voilà parce que ال plateau صغير ماشي كبير. Voilà هكا. Voilà دوك نولي ليكم بعد ما سوينا البقلاوه تاعنا. ها les côtés قطعنا هذاك الزيادة، دخلنا دهناها bien بزبيده الله الله. دوك هاتيك ناخدو un petit carton ولا عندكم عنده ديسيمتر ولا نديرو 4 سنتيمتر، نديرو un rectangle هكذا sur 4 centimètres la largeur، والطول كيما على حسب السنيوات تاعكم. دوك نبداو ونديرو sur هنا 5 centimètres sur 4 سنتيمتر. الحبة نديروها شوية كبيرة، ما نديروش هذاك الحبات كيكون. نبداو نقطعو، نديرو هكذا في le côté ونقطعو باش تجينا بقلاوه مقطعه. Voilà، وموس يكون يقطع مليح bien sûr. Voilà نحطوها هذه هنايا. نزيدو هكذا. يا خويا تاكل، يا اختي تاكلي حبه شمعي هكذا، وما تعبزوش على هذاك الكارطون باش ما تجيش ما تحبطش البقلاوه تاعنا، ما تجيش حاطه بزاف. Voilà هاد السنيوه يجي فيها بركة على بالكم. كيما يقول لك البركة في القليل. هما ديري سنيوتك تاع بقلاوه وحطيها في العيد الكبير، ما تضلي تروحي تشري، ما تضلي تخسروا في درهماتكم. هكذا نحطو هكذا voilà. اختي تقولي جات juste. Voilà الكوشة تاعكم تكونوا شعلتوها. Voilà هايليك. عاودوا نولوا من هاد الجهة la même chose. قلتلكم الموس يكون يقطع bien. هذاك الكارطون حكموه من الفوق غير un peu près برك. عباكم ما نشقوهاش باللوز، ما نشقوها بوالو، ومن بعد كي نعسلوها نديكوريوها notre manière، كل واحد باش يحب يديكوريها، ماشي شرط لوز. الله يبارك. نشوفو جات شابه، جات مقطعه très très bien. جات 30 حبه فيها، خير وبركة. تاكلوا وتعطوا للجيران تدبقوهم. Voilà نزيدو نجوزو عليها هكذا شوية الزبدة ولا لابال ولا السمن، نتوما باش حبيتو. Voilà دوك نديروها في ال four، نديروها 180 degrés، ونديروها يا ربي 20 minutes من تحت، 20 30 minutes. كي تشوفوا هادو الجناب حمار وشوية نطفوها من تحت، واللي عنده ال four تاعو يشعل من الفوق ومن تحت c'est encore mieux، طيب en même temps. ومن بعد طلعوها الفوق وشعلوا الفوقاني. Voilà دوك نولو كي طيب نعاود نولي لكم. هاي حباباتي بقلاوه تاعنا طابت وتحمرت الله الله من الفوق. دوك نسقوها بالحسيله هايك. Voilà شوفوا كيفاش راهي تقرمش كركش كركش. يا اختي ديروها والله غير ساهله ماهله، ديروها ما تتقاملكمش غالية. شوية شوية، اللي ما عندوش اللوز يدير بالكاوكاو، يجيكم تاني مليح الكاوكاو، ديروا له قارص. Voilà عمروها عوموها بالحسيله. Voilà الحسيله المشريه ماشي تاع الدار. Voilà نخلوها دوك تشرب bien، وبعد نقطعوها ونديروها في التبسي تاع التقديم هكذاك تشوفوها. بصحتكم خواتاتي. هادوك نولو بعد ما ديكورينا بقلاوه تاعنا، عسلناها وبردت. Voilà درنا لها un peu de décoration من فوق. هاوليك هذا شوفوا هذا شوية noix de coco، هاوليك شوية noix de coco، درتلو colorant alimentaire الخضر هذاك، ها ça donne un peu l'air de la pistache خضرا. ديروا شوية هكذا من فوق pour décorer، juste pour décorer برك، هذا ما كان. Voilà دوك نجبدو حبه حبيبه الله الله، ونشوفوا بقلاوه تاعنا فاش لحقت. الله ما غير حبيباتي دوك تروحوا ديروها. Elle est bien feuilletée, معسله juste ce qu'il faut. Voilà وخلوها في السنيوه تاعها ما تقطعوهاش، ها le charme تاعها في السنيوه، parce que هذه ماهيش راح تقعد سمانه ولا يا ربي يومين 3 ايام ويا راحت. وهاوليك انا راني صايمه ما نقدرش ناكل. Voilà كلوا بالهنا والشفا، بالشفا عليكم بصحتكم. ديروها سهلة مهله، c'est pas quelque chose ça prend pas du temps. هاكم شفتو 5 دقائق و la pâte filo elle est disponible. وشوية لوز، شوية جوز، شوية واش عندكم، ما كاش كامل، شوية كاوكاو، وديروا le zeste de citron وفوروه شوية وحطوه، يجيكم تاني بنين، يجي مخالف. بصحتكم، تاكلوا بالهنا والشفاء. À la prochaine خواتاتي، au revoir.